من هم البراهوئيين؟ ولماذا يختلف لغتهم عن باقي البلوش؟ تقول التقاليد والقصائد الروائية الحربية البراهوية أن كلمة براهوي مشتقة من مسمى أحد أجدادهم براهو، الذي ليس من غير المألوف أن يكون تحويراً لاسم براهيم أو إبراهيم. ووفقاً لدليل الهند الإمبراطوري، فأصل البراهوئيين لغز لدى علماء الدراسات الإثنية بقدر ما لغتهم لغز لدى علماء اللغة، إذ إن هناك وجهات نظر مختلفة حول أصل البراهويين. ويرى خدا بخشمري كان البراهويون على ما يبدو إحدى أول القبائل البلوشية العديدة، وحتى يومنا هذا تؤكد القبائل الناطقة بالبراهوية في بلوشستان أنها بلوشية. وبدراسة دقيقة للغة البراهوية يظهر أنها استعارت 75% من مفرداتها أو أكثر من اللغة البلوشية. بعضهم يرى أن البراهويين يشكلون حجر عثرة للقومية البلوشية بسبب لغتهم المختلفة، وصنفت الحكومة الباكستانية كما الاستعمار البريطاني من قبلها البراهويون كمجموعة إثنية منفصلة، وذلك من أجل إضعاف القومية البلوشية. فوفقاً للغوية كارينا غهاني من جامعة أوبسالا، فالانتماء الإثني لا يتغير بسرعة تغير اللغة، فليس هناك علاقة متلازمة بين كون الشخص بلوشياً وبين استخدام اللغة البلوشية. فالبلوشية تتراجع أمام اللغات الهندية في الشرق والفارسية في الغرب، وبعض الجماعات من البلوش في تلك المناطق لم تعد تتكلم باللغة البلوشية على الرغم من أنهم يحافظون على الهوية البلوشية. وتشدد عالمة الأنثروبولوجيا نينا سويدلر التي درست البراهويين على أن هناك كثيراً من التشابه في الثقافة والتقاليد والتنظيم السياسي، وأنها لم تكتشف أي فرق بين البلوش والبراهويين عدا اللغة. وكتب سليك هاريسون من حيث المفردات، فاللغة البراهوية لا تعدو كونها شكلاً مختلفاً من اللغة البلوشية. ووفقاً لآغا نصير خان أحمد زئي، كانت نظرية الأصل الهندي أو الدرافيدي للبراهويين نظرية بريطانية ملفقة، فلتبرير احتلالهم وإضفاء الشرعية على حكمهم لأنحاء بلوشستان البريطانية حاولوا إثبات أن البراهويين من الناحية العرقية والثقافية من الهنود. وإذا ثبت أن البراهويين من أصل درافيدي فإنهم يشكلون ثقافياً جزءاً من الهند البريطانية. ويرى نائب رئيس جامعة بلوشستان البروفيسور بهادور خان روديني أنه للسيطرة على بلاد البلوش وحكمها عرف البريطانيون البراهويين كجماعة هندية إثنياً. ويحاول أن يبرهن ما سبق البروفيسور فيقول: إنتاج مثل هذه النظريات كان جزءاً من السياسة البريطانية، فرق تسد.